يا رب. اللهم إنها الجمعة الأولى من شهر شوال، جمعة الخير والفرحة التي وعدت بها عبادك الصائمين. اللهم إنه الشهر الذي تطيب به الجراح وتشفي بها الأحزان. بارك لنا في أيامه وثبت قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم مع جمعة شهر شوال الأولى نسألك أن تتقبل عنا طاعات شهر رمضان، وأن تجعلها حجة لنا لا حجة علينا، ونلقاك وأنت راض عنا يا رب.